يا قليلين الشرف، كلكم رح تموتوا. شو عم يقول بالتا؟ عم يلف ويدور سيدي، لا تخاف، عاكف وسليم ما رح يسكتوا لهالكلاب. بس هن شو عرفهم بالمخبرة تبعنا؟ عم يقول هي بإيدهم. من صقر 3 لصقر 1. عم اسمعك، حول. سيدي، هن ضمن الرؤية. أخي عاكف ووحدة بنت معه مربوطين ببعض. شايف سليم معهم شي؟ لا مو معهم. ماما ماما كرمالي خليكي معي، لا تروحي يا أمي، لا تتركيني لحالي. تعي حبيبتي، تعي شوي. ما بدي أمك رح تكون منيحة، تعي. سيدي خلينا نهجم، ما عاد فيني أكتر. شغلتنا بتحتاج للسرعة وبدها قلب قوي كمان، بس كمان بدها شوية صبر. رح نشوف الوضع يا بالتا. إذا صار شي للي بإيدكن هالشي ما رح يكون بمصلحتكن أبداً. اهدوا وبنقدر نلاقي حل لكل شي. روحوا هيك ولك. لازم نستخدم هدول الرهاين لنلهيهم ساعتين على القليلة، ورح نبعث القنبلة من الجهة الورانية. قبل ما تتنفذ العملية ما بتتركوا المكان بنوب. Şühedai gazaya hak görünür ayan. Kahrımız, gazabımız düşmana ziyan ya Rahman. بسم الله. وطي. الحمد لله. لا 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 لا، مستحيل. بنتي قومي قومي يلا حبيبتي، خدي نفس، يلا يلا يلا، لك خدي نفس، خدي نفس، خدي نفس، يلا يلا. لا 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 لا. علي، سليم جوا ومنصاب، جوا لسه ماله آمن. انتو بخير ابني؟ نحن بخير الحمد لله. لا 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 لا. سليم خلص سيدي، أنا قوصتها. خلص سليم، أنا خلص. قوصتها، أنا قوصتها. اصحى بقى. أنا اللي قتلتها. لك اصحى أنا بقى. قتلتها يا سيدي، أنا قتلتها يا سيدي. بكفي. أنا بكفي بقى، اصحى بكفي. أنا قوصتها. سليم اصحى بقى. سليم لك يا ابني، أنا قوصتها، أنا قوصتها، أنا قوصتها يا سيدي. سليم اهدى يا ابني. أنا قوصتها، أنا قوصتها وقتلتها. بنتي أنا بنتي أنا بنتي، أنا قوصتها. سليم سليم ليك عايشة الحمد لله يا ربي. بنتي انت منيحة؟ لا تخافي يا بنتي، مرقت كل شي منيح. تصاوبت بكتفها الحمد لله، جرح بسيط بكتفها. يعني عايشة؟ عايشة. رح لفلك اياها هيك، عفارم عليك يا.